أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره
على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الرجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الرجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
اسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما
غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجه بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجه بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجه بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجه بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجه بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجه بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجه بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره
على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الرجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الرجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
اسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين، ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون، ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق، ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته، إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا، ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين، ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون، ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق، ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته، إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اسكن أيها الوجه بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي سكن له ما في الليل والنهار وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سكنتك أيها الوجع بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسكن أيها الوجع بالله الذي يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.